دعا تريزيجيه زملائه في الأهلي للوقوف مع أنفسهم والعودة للطريق الصحيح وتكرار سيناريو الموسم الماضي، مؤكداً أن تعثر الزمالك منح الفريق فرصة جديدة للمنافسة على لقب الدوري. يحاول محمد الشناوي نشر أجواء إيجابية بين لاعبي الأهلي خلال السفر إلى تونس، مطالباً الجميع بالتكاتف لاستعادة شخصية الأهلي وثقة الجماهير. طالب الأهلي اتحاد الكرة ورابطة الأندية في خطاب رسمي باستخدام حكام أجانب من أحد الدوريات الخمسة الكبرى لإدارة مباراتي الفريق أمام بيراميدز والزمالك في الجولات الحاسمة. قرر المدير الفني ياستروب إعادة كامويش وعمرو الجزار وسيحة إلى قائمة الفريق لمباراة الترجي، مع اصطحاب جميع اللاعبين الجاهزين لتونس واستبعاد المصابين ياسين مرعي وكريم فؤاد فقط. شهد مران الترجي حضورا جماهيريا كبيرا مع استخدام الشماريخ ورفع لافتات مسيئة لمحمد علي بن رمضان والهتاف ضده. هناك توقعات إعلامية بحدوث فوضى أمنية في مباراة الأهلي والترجي برادس، مع مطالب للأهلي بتوثيق كل ما يحدث كما فعل الجيش الملكي المغربي سابقا. المحلل التونسي بلال الفضيل دافع عن محمد علي بن رمضان، مؤكدا أنه انتقل لناد كبير في إفريقيا وليس لناد إسرائيلي، ومن حقه البحث عن مصلحته. يحاول طاهر محمد طاهر استعادة ثقة المدرب ياستروب عبر الالتزام الكامل بالتعليمات والتركيز في التدريبات قبل مواجهتي الترجي. يركز المدرب ياستروب على تنظيم دفاع الأهلي أمام الترجي، مع تعليمات خاصة لياسر إبراهيم بعدم الاندفاع وضرورة زيادة الضغط من مروان عطية وديانج وبقية اللاعبين عند فقدان الكرة. محلل أداء تونسي هاجم مستوى محمد هاني ووصفه بالضعيف فنيا، كما انتقد المدرب الدنماركي للأهلي، مؤكدا أن الفريق يعاني من غياب جناح أيسر قوي منذ رحيل بيرسي تاو وغياب مهاجم صريح بعد رحيل وسام أبو علي وجراديتشار. أعلن محامي محمد الشناوي اتخاذ إجراءات قانونية ضد بلوجر ادعت زواجها منه سراً، وطلبه منها عدم إعلان الأمر مقابل أموال. أكد محمد عمر مدرب الاتحاد السكندري أن خسارة الزمالك منحت الأهلي أملاً جديداً في المنافسة على لقب الدوري. تسرب الإحباط لبعض جماهير الزمالك بعد الخسارة أمام إنبي، مع انتقادات للمدرب معتمد جمال. تقارير تؤكد أن المدرب ياستروب لن يتنازل عن أي مستحقات مالية إذا تمت إقالته قبل نهاية الموسم. احتفل مصطفى شوبير حارس الأهلي بعيد ميلاده 25 قبل مواجهة الترجي التونسي. المستوى المميز للاعب حامد عبد الله مع إنبي جذب اهتمام الأهلي وبيراميدز والزمالك، وأشاد به محمد فضل مؤكدا أنه أرهق دفاع الزمالك. أكد محمود البنا وعدة خبراء تحكيم أن ركلة جزاء إنبي الضائعة أمام الزمالك كان يجب إعادتها بسبب دخول لاعبين منطقة الجزاء، كما أشاروا إلى أن محمد إسماعيل مدافع الزمالك كان يستحق الطرد. يدرس الأهلي تشكيل لجنة سكاوتينج قوية تضم نجوم النادي السابقين وخبراء أجانب بعد توجيه الشكر لأسامة هلال. يفاضل الأهلي بين عصام سراج وبعض الشخصيات الأخرى لتولي منصب مدير التعاقدات بالنادي.